بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا من جديد بتلاميذ السنة الثانية بكالوريا بمسلكها علوم الحياة والأرض والعلوم الفيزيائية. سنتطرق في هذه الحصة إن شاء الله إلى فقرة دراسة تحليلية لفلك في الفضاء. أولا سنبدأ بتعريف الفلك. أولا تعريف: لتكون أوميغا نقطة معلومة وآر عددا حقيقيا موجبا قطعا ومعلوما. مجموعة نقط M في الفضاء بحيث أوميغا M تساوي R تسمى فلك مركزها أوميغا وشعاعها R، يرمز إليها عادة بالرمز S أوميغا R، يعني الفلكة التي مركزها أوميغا وشعاعها R. يعني أشنو هي الفلكة التي مركزها أوميغا وشعاعها R؟ هي مجموعة نقط التي تبعد عن أوميغا بنفس المسافة R، ويمكننا استنتاج النتيجة النقطة M من الفضاء لكي تكون هذه النقطة M كتنتمي إلى S خاصها تكافئ أن أوميغا M كتساوي R، اللي كتكافئ كذلك أوميغا M أس 2 كتساوي R أس 2. بمعنى لكي نبين أن نقطة M تنتمي إلى فلك S ذات المركز أوميغا وشعاعها R، ذات المركز أوميغا وشعاع R، يكفي نبينو أن المسافة ديال هاد النقطة M كتساوي R. دونك أشنا هي هاد الفلكة؟ وباش كتفكرنا دونك شي حوايج اللي ديجا مثلا كتعرفوهم. دونك غادي نحاول نعطيكم واحد الصورة عن هاد المفهوم ديال الفلكة طبقا بهذا الشكل. دونك على اليمين دونك عندنا فلكة، في هذه الحالة المركز ديالها هو نقطة O من الفضاء كما كنلاحظو. إذا كتفكرنا بالكرة ياك، ولكن هنا بالنسبة للفلكة كاين غير هادشي اللي على برا، المساحة الخارجية مثلا ديال الكرة الداخل وعلى برا هادي كيتسمى كرة. واش فهمنا؟ دونك بالنسبة هنا الفلكة فقط بحال هاد الشكل ديال المساحة الخارجية. إذا نقطة M باش تكون كتنتمي إلى S كما غنشوفو خاص تكون المسافة بين أوميغا أو M في هاد الحالة أنه هو المركز، تكون المسافة أو M كتساوي الشعاع. دونك هادي هي الفلكة. دونك أي نقطة خديتيها مثلا هنا في هاد الفلكة غادي تلاحظو أن المسافة بين O وهاد النقطة كتساوي R. دونك من زوايا مختلفة. دونك نشوفو هاد الفلكة من زوايا مختلفة. زاوية أخرى باش نبين لكم المفهوم ديال الفلكة. ثم غادي ناخدو المماثلة ديال M بالنسبة للمركز O، يعني المقابلة لها قطريا. دونك شنو غادي نلاحظو؟ غادي نلاحظو أن في هاد الحالة دونك M و M بريم نلاحظو أنهما متقابلتان قطريا. دونك هنا من زوايا مختلفة كذلك. شوفو هاد المفهوم ديال نقطتين متقابلتين قطريا من الفلكة. ثم غادي ناخدو واحد النقطة N هذه الفلكة، وغادي نحاولو نغيروها نقطة من الفلكة ماشي خارج هاك، ماشي خارج الفلكة. كتلاحظو معايا دونك هاد النقطة مكتخرجش لأن خديناها فقط عرفناها على الفلكة. باش دونك هاد البرنامج هذا هو جيوجبرا، يمكن ليكم تطلعو عليه في الانترنت.
برنامج جيوجيبرا الخاص بالإنشاء ديال الأشكال الهندسية في 3D. دونك كتلاحظوا هنا هاد النقطة ما غاديش تخرج هنا لأن عرفناها فقط على هاد الفلكة. دونك ولكن كاين واحد الملاحظة اللي ممكن نخرجوا بها. خلينا في أي بلاصة ونشوفوا من زاوية مختلفة. ممكن ناخدو هاد النقطة N في موضع آخر. سناخدو هنا كما خديناها. غادي نلاحظوا أن المثلث M N M بريم المثلث M N M بريم غيكون قائم الزاوية في النقطة N. المثلث غادي يكون قائم الزاوية في النقطة N. نحاول نقلبو على زاوية أخرى. دونك المثلث دونك إذا كانت M و M بريم متقابلتين قطريا بمعنى أن M بريم قطر لهذه الفلكة، غادي نلاحظو أن المثلث M N M بريم غيكون قائم الزاوية في N. وهاد الملاحظة دونك غادي نشوفوها من خلال الأمثلة. نرجعو لهاد الشكل هذا من جديد. دونك هذا هو المفهوم ديال الفلكة. ثم من بعد سنتحدث عن معادلة ديكارتية لفلكة معرفة بمركزها وشعاعها. قبل ذلك دونك خاصكم تسجلوها مزيان. هاد العلاقة هادي اللي هي مهمة. هاد العلاقة هي مهمة. ثم سنتحدث في الخاصية الأولى عن معادلة ديكارتية لفلكة. دونك كل فلكة مركزها أوميغا وشعاعها R لها معادلة ديكارتية على الشكل التالي: x ناقص x أوميغا الكل أس 2 زائد y ناقص y أوميغا الكل أس 2 زائد z ناقص z أوميغا الكل أس 2 تساوي R أس 2. الحالة ديال R عدد موجب قطعا. والملاحظة الثانية اللي تحب تسجلوها هي هذه المعادلة اللي هي مهمة. المعادلة الديكارتية اللي هي على الشكل هذا كتسمى كذلك المعادلة المميزة لفلكة. المعادلة المميزة لفلكة يعني أي مجموعة عندها معادلة على هذا الشكل هذا، ولكن شريطة يكون هذا العدد هذا يكون موجب قطعا. دونك R يكون موجب قطعا. هذه كتسمى معادلة مميزة للفلكة. علاش؟ لأن انطلاقا من هذه المعادلة غادي نستنتجو العناصر المميزة ديال الفلكة اللي هي المركز هو x أوميغا y أوميغا z أوميغا ثم الشعاع اللي هو R. كيفاش حصلنا على هاد المعادلة؟ هذا هو اللي مهم. دونك نخليكم تفكروا. شوفوا دونك كيفاش أنشئت هذه المعادلة. دونك هنا حاولوا تفكروا في الاستعمال ديال هذاك التعريف الفوق. دونك فقط يمكننا نفكروا في الاستعمال ديال هذاك التعريف.
ولكن نفكرو فيه. الدرس كما قلنا دونك تعاود توجد هذه النتيجة. نشوفو انطلاقا دونك المثال الأول. دونك المثال الأول مطلوب هو تحديد المعادلة الذكرية لفلك اس التي مركزها أوميغا وشعاع ار يساوي جذر جوج. حسب الخاصية فإن دونك اس لها معادلة ذكرية على الشكل إكس ناقص واحد لكل أس اثنان زائد إكغيك زائد واحد لكل أس اثنان زائد زد ناقص جوج لكل أس اثنان تساوي جوج. دونك شحال من واحد غادي يسول واحد السؤال واش خاصنا نكملو نكتبو على واحد الشكل معين، يعني خصنا هنا نشرو مثلا إكس ناقص واحد لكل أس اثنان ونشرو إكغيك زائد واحد لكل أس اثنان زائد زد ناقص جوج لكل أس اثنان. ماشي بالضرورة، هذا مطلوب منا فقط تحديد المعادلة الذكرية لهذه الفلكة. والمعادلة إلا عندي المركز ديال الفلكة والشعاع دونك يكفي نحدد المعادلة المميزة. إلا بغيت نكتبها، إلا كان مطلوب مني نكتبها بشكل معين دونك هنا كنشر ونوصل لهداك الشكل. هداك الشكل هو على الشكل التالي.
المثال الثاني: حدد معادلة ديكارتية للفلك التي أحد أقطارها أ ب، حيث أ الإحداثية ديالها 1 2 ناقص 1 و ب 3 0 3. دونك أول حاجة الملاحظة اللي هدرت عليها قبيلات هي هذه الملاحظة. دونك كما قلت إذا كانت الفلكة أحد أقطارها أ ب، par exemple هنا ام بريم، المثلث مثلا هنا عوض ام عندنا أ، عوض ام بريم عندنا ب، هنا عوض ان عندنا نقطة ام، ياك. دونك نخليو انيس هنا أ ب. دونك هاد المثلث هذا غيكون قائم بالزاوية في ان. إذا كان ام بريم ولا أ ب اللي عندنا حنا في التمرين، إذا كانت ام بريم عند القطع قطر ديال الفلكة، فإن المثلث ام بريم غيكون قائم الزاوية. هذا من جهة، أولا من جهة أخرى غادي باش نحدد المعادلة ديكارتية للفلكة خاصني فقط المركز ديالها، الإحداثية ديال المركز و الشعاع ديالها. دونك الفلكة عفوا التي مركزها التي أحد أقطارها أ ب، دونك شنو هو المركز ديالها؟ نعم، شنو غيكون؟ غيكون هو المنتصف ديال القطعة أ ب. والشعاع شنو غادي يكون؟ غيكون هو المسافة أ ب على جوج. دونك بما أن أ ب قطر لهذه الفلكة، فإن مركزها أوميغا هو منتصف القطعة أ ب، وشعاعها ر هو أ ب على جوج. نعلم أن أوميغا كتساوي إكس أ زائد إكس ب على جوج، إكغيك أ زائد إكغيك ب على جوج، زد أ زائد زد ب على جوج هو المثلث الإحداثية ديال أوميغا. و دونك عندك الحساب، دونك 3 زائد 1 هي 4 على جوج هي جوج، جوج زائد صفر على جوج هي 1، ثم ناقص 1 زائد 3 هي جوج على جوج هي 1. دونك الإحداثية ديال أوميغا جوج 1 1. والشعاع ديالها هو المسافة أ ب على جوج، وجذر المربع ديال ديال 3 ناقص 1 على كل أس 2 زائد 0 ناقص جوج على كل أس 2 زائد 3 زائد 1 ناقص 1 يعني زائد 1 على كل أس 2 كل على 2 جذر مربع. دونك ديال 3 ناقص 1 هي جوج أس 2 هي 4، جوج أس 2 هي 4 كذلك، و هنا 3 زائد 1 4 أس 2 هي 16 زائد 4 20 زائد 4 24، 24 هي 4 في 6، 24 دونك هي جوج جذر 6 على جوج هي جذر 6. ومن هنا نستنتج أن إكس ناقص جوج على كل أس 2 إكس ناقص جوج كل أس 2 إكغيك ناقص 1 على كل أس 2 زائد زد ناقص 1 على كل أس 2 كتساوي ر أس 2 اللي هي جذر 6 أس 2 اللي هي 6. إذا هذه معادلة ديكارتية لهذه الفلكة التي أحد أقطارها أ ب. بغينا نستعملو الطريقة الثانية كما قلت سابقا. دونك إذا كانت ام نقطة من الفلكة اس، وهاد الفلكة اس أحد أقطارها هو أ ب، إذا المثلث إذا كانت بطبيعة الحال ام كتخالف أ وكتخالف ب كتخالفهم بجوج، دونك المثلث أ ام ب غيكون قائم الزاوية في ام، بالتالي أ ام سدامي ام ب غيكون صفر. وحتى إلا كانت ام كتنطبق مع أ ولا مع ب، الجداء السدامي غيكون هو صفر، لأن إذا كان منطبق مع أ هاد المتجهة أ ام غتولي هي متجهة منعدمة. إذا كانت ام كتنطبق مع ب راه ب ام غتكون متجهة منعدمة، وبالتالي في الحالتين الجداء السدامي يساوي صفر. وباستعمال الصيغة التحليلية للجداء السدامي سنحصل على ما يلي. دونك إكس ناقص إكس أ
عامل إكس ناقص إكس بي، يعني الأفصول ديال أ إم في الأفصول ديال بي إم، زائد الأورتو ديال أ إم في الأورتو ديال بي إم، زائد الأنسوب ديال أ إم في الأنسوب ديال بي إم. وبعد التعويض دونك نحصل على إكس ناقص واحد عامل إكس ناقص ثلاثة زائد إكغيك ناقص جوج عامل إكغيك ناقص صفر زائد زد ناقص ثلاثة عامل زد زائد واحد تساوي صفر. وبعد النشر سنحصل على مالي إكس أس 2 زائد إكغيك أس 2 زائد زد أس 2 ناقص 4 إكس ناقص جوج إكغيك ناقص جوج زد تساوي صفر. ثم سنلاحظ أننا بالطريقة الأولى وجدنا المعادلة من هذا الشكل هذا، وبالطريقة الثانية وجدنا معادلة من هذا الشكل، ولكن المعادلتان متكافئتان وهما معادلتان ديكارتيتان لنفس الفلكة S. ويمكننا الحصول على هذه المعادلة انطلاقا من هذه المعادلة باستعمال التكافؤ واستعمال المتطابقات الهامة كتذكير. دونك عندنا أ أس 2 زائد جوج أ بي زائد بي أس 2 كتساوي أ زائد بي الكل أس 2، أ أس 2 ناقص جوج أ بي زائد بي أس 2 كتساوي أ ناقص بي الكل أس 2. دونك إكس أس 2 زائد إكغيك أس 2 زائد زد أس 2 ناقص 4 إكس ناقص جوج إكغيك ناقص جوج زد كتساوي صفر، تكافئ أن إكس أس 2 دونك ناقص 4 إكس و 4 إكس هي ناقص جوج إكس في جوج. أشنو غنديرو باش نحصلو على متطابقة هامة؟ غادي نزيدو جوج أس 2 ياك، ثم غنقصوها اللي زدناه كنقصوه، ثم زائد إكغيك أس 2 ناقص جوج إكغيك هي غنزيدو في واحد غنزيدو واحد أس 2 وغنقصوه. نفس الشيء هنا زائد زد أس 2 ناقص جوج زد في واحد، شنو خصني نزيد؟ خصني نزيد واحد أس 2 غنقصوه كيساوي صفر. هذا كيساوي دونك هذا كيساوي شنو؟ إكس ناقص جوج الكل أس 2 الثاني كيساوي إكغيك ناقص واحد الكل أس 2، والأخير كيساوي زد أس 2 ناقص جوج زد في واحد زائد واحد أس 2 كيساوي زد ناقص واحد الكل أس 2. تما شنو غيكون عندي؟ ناقص جوج أس 2 ناقص واحد أس 2 ناقص واحد أس 2 هي ناقص 6. إذا غنحصلو هنا على تساوي 6. ثم العكس كذلك، إلا بغيت نحصل على هذه المعادلة هذه انطلاقا من هذه يكفي فقط استعمال النشر. يمكن لنا ننشرو بطبيعة الحال ونحصلو على هذه المعادلة انطلاقا من هذه. إذا فهما معادلتان من نفس، غير شنو هو الفرق دابا بين المعادلة من هذا الشكل ومن هذا الشكل؟ هذه كتسمى الأولى اللي هي باش بدينا هي كتسمى المعادلة المختصرة المميزة عفوا اللي فلكة، يعني غير كنشوفو فيها كيبانو لنا العناصر المميزة ديال الفلكة، المركز الإحداثيات ديال المركز والإحداثيات ديال عفوا الشعاع ديال هاد الفلكة. سنمر الآن إلى الشيء اللي هضرنا عليه قبيلات، إلى دراسة مجموعة النقاط M ذات حداثية إكس إكغيك اللي كتحقق إكس أس 2 زائد إكغيك أس 2 زائد زد أس 2 زائد أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد زائد دي كتساوي صفر. غنشوفو واش هاد المعادلة واش كتميز، أشنو كتميز بصفة عامة. ردوا معايا البال هنا دونك لأن نحتاجو هاد جوج ديال المتطابقات الهامة، جوج غنحتاجوهم فيما يلي في هاد الفقرة هادي. ils sont indispensables ضروريين في الحالة ديالنا.
دونك غنشوفو شنو هي طبيعة مجموعة ديال النقاط اللي كتحقق هاد العلاقة هادي دابا مجموعة النقاط اللي مثلوث عفوا ديال الإحداثيات ديالها كيحقق هاد المعادلة أشنو هي. دونك عندنا إكس أس ستان زائد إكغيك أس ستان زائد زوج أس ستان زائد أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد زائد دي كتساوي صفر. دونك غادي نحاولو نستعملو هاد المتطابقتين الهامتين باش يمكن لينا نوصلو لهاد الشكل هذا، هو اللي عطينا طبيعة المجموعة في الأخير. ردوا معايا البال أن هاد المعادلة من هاد الشكل كتميز في الكم في الفضاء. نشوفو انطلاقا من هاد الفقرة واش هاد المعادلة لي في الكا أو لا كتعبر على حاجة أخرى. دونك إكس أس ستان زائد إكغيك أس ستان زائد زد أس ستان زائد أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد زائد دي تساوي صفر. كتكافئ أن إكس أس ستان زائد جوج إكس أشنو درنا هنا، أشنو غادي ندير إكس أس ستان زائد أ إكس أشنو غنديرو غنزيدو غادي نقصو. الثقة ديال الدرس. إذا كاينة هادي مع هادي ياك، هذا مثلا مع هذا مع إكس، ثم غنمشيو لإكغيك أس ستان مع بي إكغيك، ثم زد أس ستان مع سي زد. هاد العملية غنديروها فيهم كاملين، كلهم غنديرو فيهم هادشي. كما تلاحظوا معايا دونك هادو كاملين دونك كنعزلو نفس فيهم نفس المجهول دونك هذا حتى هو فونوتيسا بحال هاد الشكل هذا. سي بون. دونك عندنا إكس أس ستان زائد أ إكس ها هي،
إكس أس 2 زائد إكس أشنو درنا؟ ضربنا في جوج قسمنا على جوج. إكس أس 2 زائد جوج إكس على جوج، زدنا على جوج على كل أس 2، راه زدناها في الطرف، إما كنقصوها حداها ولا هنا نزيدها في الطرف الآخر ديال المتساوية، ياك؟ ثم زائد إكغيك أس 2 زائد بي جوج إكغيك في بي على جوج، زائد بي على جوج على كل أس 2، زدناه وزدناه في الطرف الثاني ديال المتساوية، زائد زد أس 2 زائد سي زد زائد جوج، دونك عطينا زد أس 2 زائد جوج زد سي على جوج زائد سي على جوج على كل أس 2، دونك زدناها هنا، خصني نزيدها في الطرف الآخر، ثم دي جبنا في الطرف الآخر، دونك كتولي ناقص دي. في الأخير غنحصلو على ما يلي إكس زائد على جوج على كل أس 2 زائد إكغيك زائد بي على جوج على كل أس 2 زائد سي على جوج على كل أس 2 تساوي أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2 ناقص 4 دي على 4. وبعد توحيد المقام هذا كيساوي أس 2 على 4 بي أس 2 على 4 سي أس 2 على 4 ثم ناقص دي. بعد توحيد المقام غنحصلو على أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2 ناقص 4 دي على 4. ثم نستنتج الخاصية التالية. دونك شحال من حالة عندنا؟ شحال من حالة عندنا؟ دونك حسب هذا العدد هذا. علاش حسب هذا العدد؟ لأن هذا الطرف الأول ديال المتساوية كي داير؟ الطرف هذا الأول، الطرف هذا الأول راه موجب، إكس زائد على جوج كل أس 2 زائد إكغيك زائد بي على جوج كل أس 2 زائد سي على جوج كل أس 2، هذا عدد موجب. يعني إلا كان عندي هذا العدد اللي هو ثابت أ أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2 ناقص 4 دي أس 2 على 4 عدد سالب قطعا، إذا ميمكنش ليا نلقى عدد سالب قطعا كيساوي عدد موجب، وبالتالي مجموعة النقاط اللي يمثلو التحديثيات ديالها كيحقق هذه المعادلة غيكون هو المجموعة الفارغة. إذا كان هذا العدد هذا أ أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2 ناقص 4 دي أس 2 على 4 كيساوي صفر، مادام هنا عندي أعداد موجبة كامل، دونك المجموع ديال الأعداد الموجبة كيساوي صفر. إلا كانوا هاد الأعداد كلها، إلا كان الحدود ديال المجموع كيساوي صفر، بمعنى إذا كان عندي إكس زائد على جوج كل أس 2 يساوي صفر، إكغيك زائد بي على جوج كل أس 2 يساوي صفر، ثم سي زائد سي على جوج كل أس 2 يساوي صفر، اللي كيكافئ أن إكس كتساوي ناقص على جوج، إكغيك كتساوي ناقص بي على جوج، و زد كتساوي ناقص سي على جوج. بالتالي مجموعة النقاط غتكون في هذه الحالة هي مجموعة التي تتكون من نقطة واحدة للتحديثيات ناقص على جوج ناقص بي على جوج ناقص سي على جوج. والحالة الأخيرة اللي كتبقى هي إلا كان هذا العدد هذا موجب قطعا، إذا بالتالي مجموعة النقاط غتكون هي فيلكا. علاش قلنا فيلكا؟ لأن هذه المعادلة هي المعادلة المميزة ديال فيلكا، يعني كتكون معادلة مميزة لفيلكا إلا كان هذا العدد هذا كما قلنا موجب قطعا. دونك غتكون فيلكا المركز ديالها ناقص على جوج ناقص بي على جوج ناقص سي على جوج، والشعاع ديالها هو جذر مربع ديال هذا العدد هذا. ثم سنأمر إلى الخاصية التالية. نعتبر S مجموعة النقاط M من الفضاء بحيث مثل التحديثيات ديالها كيحقق هذه المعادلة إكس أس 2 زائد إكغيك أس 2 زائد زد أس 2 زائد أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد زائد دي تساوي صفر، حيث أ و بي و سي و دي أعداد حقيقية. يعني إذا كان هذا العدد كما قلت سابقا، يعني هذا العدد هذا العدد إذا كان موجب قطعا، فإن
اس ستكون في الكا مركزها أوميغا د الحداثيات ناقص أ على جوج ناقص بي على جوج ناقص سي على جوج. غتكون ناقص الحداثيات ديال المركز غتكون ناقص أ على جوج ناقص بي على جوج ناقص سي على جوج. أس الشعاع هو جذر المربع ديال هاد العدد إذا كان موجب قطعا. والحالة الثانية إذا كان هذا العدد هذا يساوي صفر فإن اس تتكون من نقطة وحيدة هي النقطة ديال الحداثيات ناقص أ على جوج ناقص بي على جوج ناقص سي على جوج. في الحالة ديال عدد سالب قطعا دونك غتكون اس هي مجموعة فارغة. دونك غادي نمرو للمثال الموالي بأن إكس أس 6 زائد إكس أس 6 زائد زد أس 6 ناقص جوج إكس زائد زد ناقص 3 تساوي صفر. معادلة ديكارتياني في الكا. إذن نحاول نجيبو إكس أس 6 مع ناقص جوج إكس إيكغيك أس 2 غتبقى زد أس 2 مع زد. إذا تعطينا دونك إكس أس 6 زائد إيكغيك أس 6 زائد زد أس 6 ناقص جوج إكس زائد زد ناقص 3 تساوي صفر. تكافئ أن إكس أس 6 ناقص جوج إكس في واحد زائد واحد أس 2 ناقص واحد أس 2 زائد إيكغيك أس 6 زائد زد أس 6 زائد جوج زد في واحد على جوج زائد واحد على جوج على كل أس 2 ناقص واحد على جوج على كل أس 6 ناقص 3 تساوي صفر. هنا غادي نحسبو على مطابقة عامة إكس ناقص واحد على كل أس 2 زائد إيكغيك أس 2 ثم هنا غادي نحسبو على المطابقة العامة زائد واحد على جوج على كل أس 2 في الأخير كتساوي واحد أس 2 زائد واحد على جوج أس 2 زائد 3. في الأخير نحصل على هذه المعادلة المميزة للفلكة لمجموعة النقاط غتكون هي فلكة التي مركزها أوميغا للحداثيات واحد صفر ناقص واحد على جوج و سننهي دونك حصة هذا اليوم في حدود هذه الفقرة إن شاء الله. في الفقرة المقبلة غادي نتطرقوا إلى الوضع النسبي لمستوى وفلكة ثم كذلك لمستقيم وفلكة. وأتمنى التوفيق للجميع.